مرحبا بكم في قناتي زينب الدريمي وصفات ويوميات. اليوم جيت نشارك معكم واحد الوصفة اللي زوينة ونتمنى تعجبكم وتقدروا تطبقوها في اي cake roulé ديالكم، التطبيق ديال العلم ديال بلادك، موضوع لون بلادك. كما تشوفوا فهو المغرب احمر واخضر، وانتم غادي تضيفوا الالوان على حسب اللون ديال بلادكم، كطيبوها في الفران. دابا نخلي لكم الوصفة ديال الجينواز اللي مجربه وكتنفعني وهي اللي كنديرها ديما، يعني ديما محمرة ليا الوجه ديالي. المهم كنديروا اي نوع ديال الكريمة اللي بغيتو، crème chantilly اولا كريم الزبدة ولا crème fraîche، كيبقى داكشي اختياري على حسب الرغبة كما قلت لكم. وكتزينوا حتى هو كذلك على حسب الرغبة بحبيبات شوكولاتة حمراء وخضراء. ونتمنى عجبتكم هذا الفيديو، حتى نلتقي في فيديو اخر ان شاء الله. وما تنساوش الاشتراك بالقناة وتفعيل الجرس، انا نبقى ديما نحط لكم ديما الجديد والمفيد. وتهلاو ليا في راسكم، bye bye.